السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم خاوتنا مباشرة من محل أثاث ثقة. اليوم خاوتنا حبينا نجيب لكم les tables de cuisine، بزاف طلبتوا منا les tables de cuisine، وحنا عندنا trois modèles حاليا متوفرين في محل أثاث ثقة اللي عندنا ثقة فيهم، ونتمناو انه جميع دار جزائرية يكسبوا كيما هاد les tables de cuisine. خاوتنا نبداو بهذا الموديل اللي متوفر كيما راكم تلاحظوا في ال quatre chaises وفي ال six chaises، متوفر في ال quatre chaises وفي ال six chaises كما راكم تلاحظوا خاوتنا. الخدمة تاعو راهي en bois hêtre. شوفوا les pieds تاع la table شحال solides، خدمة ما شاء الله. même القاعدة تاعها ثاني حاجة solide خاوتنا، ما تخافوش منها كاع. اخ وليد لو تفضل معي نقول لهم la chaise تاعها، la chaise تاعها خدمة solide. على بالكم بلي tables de cuisine نستعملوهم يوميا، نريحوا عليهم يوميا، سما لازم تكون الخدمة تاعهم solide. و le bois hêtre كيما يقول لك هو meilleur bois و bois noble وصحيح و fini كيما راكم تلاحظوا. بعد ما شفنا ال quatre chaises تاعها نروحو نشوفو ال six chaises تاع ستكراسة خاوتنا. هاي ليكم جاية كبيرة عليها bien sûr، ترفد اكثر، les pieds تاعها toujours solides. نقرب لكم la finition. الناس اللي عندهم الكوزينة تاعهم مفتوحة يهتموا بزاف la finition والجمال تاع les tables. هاي ليكم une table salle à manger، عفوا table de cuisine ست كراسة. باش ما ننساوش les prix، ال prix تاع هذيك خاوتنا تاع ال quatre chaises هو 5 ملايين و200 ونساعدوكم 5 millions 200 ونساعدوكم. هذه خاوتنا دير 6 millions 200 ونساعدوكم bien sûr، سما بيناتهم مليون. la chaise اخ وليد نوروها لهم كالعادة، toujours خدمة solide و finie. حاجة صحيحه عبد الرحمن. حاجة صحيحه، surtout القاعدة تاعها خاوتنا حاجة solide. هذا هو le premier modèle خاوتنا. نذكركم بالاسعار تاع ال quatre chaises دير 5 و200، تاع ال six chaises دير 6 ملايين و200. نأكد لكم على الصحة وعلى la finition. سما مرحبا بكم، اللي حاب حاجة ثقة، اللي حاب table de cuisine حاجة في ال solide، هذو هما les modèles راح نقول لكم دركا، حنا نوثقوا فيهم باش عرضناهم عليكم. نروحوا le deuxième modèle، تفضلوا معايا خاوتي. هاو لكم le deuxième modèle. هذا الموديل فيه six chaises، فيه ست كراسة، les pieds تاعو toujours en bois hêtre خشب الزان، خدمة تاعو finie. يختلف في التصميم بالنسبة للموديل الأولاني، ويختلف بزاف في les chaises تاعو. اولا القاعدة تاعو فيها هذا le patinage هذايا، و la chaise تاعو واش فيها؟ فيها القاعدة تاعها مخدومة capitonnée، toujours en bois hêtre. القاعدة تاعها كيما راكم تلاحظوا هنا مخدومة capitonnée، تسمى قاعدة مريحه. le dossier تاعو فيه هاد les motifs اللي مخدومين sculptés، toujours dossier تاعو en bois hêtre. موديل خاوتنا السعر تاعو هذا هو 5 ملايين و800، 6 millions 800، ورانا هنا bien sûr نساعدو خاوتنا واش نقدروا. même la chaise تاعو شوفوا تحت كيفاش م renforcée، bien renforcée. ومرحبا بكم، مرحبا بكم في محل اثاث ثقة. دائما capable اي حانوت، capable محل اثاث ثقة يجيب لكم 20 موديل تاع les tables de cuisine. حنا عندنا des modèles اللي عندنا فيهم ثقة، على ذاك ن proposer يو عليكم يعني عدد قليل من les modèles، لانه كثروا بزاف ال copies، كثروا les modèles العيانين. حنا جبنا لكم هاد les modèles اللي ما شاء الله. دركا خاوتنا رانا قدام le troisième modèle اللي عندنا. هذا الموديل كيما راكم تلاحظوا فيه quatre chaises، اللي يشوفوه يحسب table salle à manger. كي نجيو نشوفوا les tables salle à manger خاوتي راهو في وسطهم خدمتو fini، حتى بزاف يحسبوها table salle à manger. شوفوا les pieds تاعها toujours solides. لو لاحظتوا معانا راني اكد لكم بزاف على les pieds، parce que les pieds هما الصح، راهم يتوشيو في الماء في الكوزينة، راهم يتزعزعوا ب le poids. تسمى les pieds حاجة بزاف مهمة، soit في la chaise ولا في la table. خويا وليد نقول لهم la chaise تاعها، la chaise تاعها مخدومة style تاع table salle à manger. كيما راكم تشوفوا. فيها ال capitonnage لهنايا، فيها قاعدة جد مريحه ب l'éponge، toujours في ال anti-tache. شوفوا même من الوراء تاع la chaise خدمة finie والتصميم بزاف هايل. السعر تاع هذا la table de cuisine هو 4 مليون 800، 4 ملايين و800. القاعدة تاعها ثاني بزاف مخدومة finie. لو كان تلاحظوا معنا خاوتنا نوري لكم une table salle à manger في le même style تاع la chaise. تفضلوا معايا شوفوا خاوتي، سما خدمة ما شاء الله. خاوتنا كنتو شفتوا معنا les modèles تاع les tables de cuisine، نتمناو لكم يوم ممتع. مازال تشوفوا معنا جديد اليوم، ما تنسوش الاعجاب والنشر والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.